شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة مكبس أحمر M2 باك ماركة المهندس منسي. الماكينة احنا بنستخدمها في غلق أفواه العبوات البلاستيكية والزجاجات البلاستيكية. احنا بنقفل بيها غلق العبوات من هنا كده. هنا ادي الزجاجة معانا اهيت، حاطين الطب عليها. استخدامه زي ما قلنا، نبدأ نشرح الماكينة. هنا في فيوز، ادي التيار الكهربي. هنا في فيوز، حالة زيادة شدة التيار الكهربي تنقطع الفيوز وتحافظ لنا على الدايرة الكهربية بتاعتنا. شغال على كهرباء 220 فولت، كهرباء المنزل العادية. ده زرار باور اون واوف للماكينة. هنا ده تايمر حرارة مدرج من 0 ل 300 درجة سليزيوس. بقدر احركه عن طريق ادي السهم الصغير، بقدر احركه بالطريقة دي كده. لو زودته هنا 210 تبدأ لمبة البيان تبين لي ان السخان درجة الحرارة لسه ما وصلتش للي انا عايزه، السخان شغال. واول لما يوصل بتطفي اللمبة ديت وتعرفني ان هي السخان بتاع المكنة فصل، وصلت درجة الحرارة اللي انا محتاجها، اللي انا ظابطها عليه. وادي معانا الازازة، حاطين العبوة. طبات والزجاجات مقدمة اليكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. طبة هنا فيها ايزي اوبن بسهولة الفتح. حط الطبة ديت بالطريقة ديت، حط الطبة بالطريقة ديت كده هنا اهيت، ودخلها تحت السخان. هنا في 3 سوست، السوست ديت على عملية الضغط معايا، ضغط على العبوة بتاعتي. حط المنتج بالطريقة ديت. طبعا اظبط المكنة على درجة الحرارة اللي انا محتاجها. مجرد ما احط العبوة بالطريقة ديت في يد متحركة ببدأ انزلها. لما تنزل تبدأ تلحم معايا. هنا في مسمارين، المسمارين دولت بقدر ارفع العبوة لحد 50 سنتي. لما استخدم عبوة بطول مثلا 40 سنتي، ان الارتفاع دوت 50 سنتي. الماكينة سهلة الاستخدام. احط العبوة بالطريقة دي كده، وهنزل بالجزء دوت واستنى لمدة 3-4 ثواني على حسب برضو درجة الحرارة اللي انا ظابطها بيها. وهطلع. دي فيها ايزي اوبن لسهولة فتحها. ادي العبوة بعد ما اتعملت قفلت اهيت، مفيش اي تسريب في المنتج، مفيش اي تسريب. الطبة لحام جيد جدا، مقدمة اليكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث، مع شرح محمد صبحي، تحت إشراف باشمهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر.